الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأن القرآن عربي، لأني عربي والقرآن عربي، وكلام الجنة عربي. وقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. إخواني في الله وأحبائي الأعزة، إننا تجمعنا هناك في صدد الحصول على المهارة في اللغة العربية الكريمة، وهذا من أهدافنا الأساسي والرئيسي. وقد بينت أمامكم هناك في المحاضرة الأولى أن للحصول على المهارة في أي لغة طرق. حينما يراعي الطالب تلك الطرق في الاجتهاد وفي الحصول على المهارة في تلك اللغة، فسيفوز فوزا عظيما. ولكن حينما لم يراعي الطرق التي تساعده على الحصول على المهارة في هذه اللغة فلا يفوز، بل يواجه المشاكل والصعوبات والعراقيل كثيرة جدا. ومهما لا يصافحه النجاح، لذلك علينا أولا أن نعرف ما هي طريقتها. فقد بينت أمامكم للحصول على المهارة في اللغة العربية كم طرقا؟ 4 طرق: الاستماع والمطالعة والكتابة، النطق والتكلم. نعم، هناك 4 طرق. وفي هذه المحاضرة إن شاء الله سنلقي أمامكم وسنبين أمامكم شرحه وتفصيله. يعني هناك قلت طريقة الحصول على المهارة في اللغة العربية: الطريقة الأولى هي الاستماع. ما هي؟ الاستماع. والطريقة الثانية المطالعة، وهكذا النطق والتكلم. فكيف نتمرن على التكلم؟ هذا سؤال. يعني إني قد قلت من الطرق 4 طريقة النطق والتكلم، وهكذا الاستماع. فما هي طريقة النطق والتكلم؟ كيف نتمرن عليها؟ وكيف نتدرب على النطق والتكلم؟ نحن سنتلقى العلوم الإسلامية الشرعية في مدارسنا، ولكن بعدم المراعاة هذه الطرق 4 نحن لا ننجح، ونحن لا نكون متمهلين في هذه اللغة الكريمة. فعلينا أولا أن نعرف
طريقة تدريب على النطق والتكلم. نعم. فإن شاء الله سنبين أمامكم من هذا الكتاب الذي ألفه الشيخ حماد الكريمي، كتاب أردي النقش معتبر، فنستفيد إن شاء الله من هذا الكتاب. ولكن قبل أن نعرف شرحه وتفصيله، وقبل أن نسلط الضوء الوجيز على شرحها، علينا أن نتخلص نياتنا، لأننا مسلمون، والمسلمون يؤمنون بالله ورسوله. فمن حيث المسلم علينا أن نعمل كل عمل وأن نقوم بكل عمل خالصا للدين وللحصول على رضا ربنا. فعلينا أن نتخلص نياتنا. وما هي خلوص النية في هذا الصدد؟ علينا أن نفكر في هذا الصدد، يعني أننا نحصل على البراعة والمهارة والإتقان في هذه اللغة الكريمة، لنفهم بهذه القرآن والحديث، ولنطلع بهذا على أسرار العلوم الإسلامية، ونخدم بها في العالم العلوم الإسلامية والاتجاهات الربانية. نعم. ولا نكون ذريعة ووسيلة هذه اللغة الكريمة لاكتساب الأموال وللحصول على الربوبيات، لا نكون وسيلة. فحينما نحن نراعي رضا الرب، فالله تبارك وتعالى ينصرنا ويساعدنا على هذا الأمر. وحينما الله تبارك وتعالى يكون نصره علينا، فمن المتيقن أن ذلك الطالب ينجح ويفوز فوزا عظيما بدون أي تردد وتوقف. يقول الشاعر الأردي: जो तू मेरा तो सब मेरा, फलक मेरा ज़मीं मेरी, जो तू मेरा तो सब मेरा, फलक मेरा ज़मीं मेरी, अगर एक तू नहीं मेरा तो कोई शय नहीं मेरी. نعم. فعلينا أن نتخلص نياتنا. وبعد ذلك الرجوع إلى الله. نرجع وندعو الله تبارك وتعالى: يا رب سهل لي الحصول على المهارة في هذه اللغة. يا رب نحن نريد ونحن نعزم عزما أكيدا مصمما راسخا أن أخدم بهذه اللغة الكريمة، وبعد الحصول على المهارة في هذه اللغة الكريمة الدين والإسلام وننشره في أنحاء العالم. فالله تبارك وتعالى ينصرنا نصرا عزيزا. وبعد ذلك العمل الثالث: علينا أن نصلي صلاة الحاجة كل يوم. علينا أن نصلي صلاة الحاجة كل يوم. وبعد ذلك ندعو الله تبارك وتعالى إن نريد أن نحصل على المهارة في هذه اللغة الكريمة، لأن هناك أي واحد لا يفلح، ولأن هناك أي رجل لا ينجح
بدون نصرة الله تعالى، بدون نصرة الله تعالى. فهذه هي التوطئة والتمهيد لكم. وبعد ذلك نبدأ مسيرتنا التشريحية، يعني الآن من هناك إن شاء الله سنشرح وسنبين أمامكم بالبسط والتفصيل ما هي طريقة النطق والتكلم. ما هي الطريقة؟ طريقة سهلة تساعدنا على الحصول على المهارة في هذه اللغة الكريمة. اللسان واللغة تتعلق بالتكلم. اللسان واللغة تتعلق بالتكلم. فعلمنا من ذلك بدون التكلم لا تكون لغة، بدون التكلم لا تكون لغة، لا تكون اللغة لغة، بدون التكلم لا تكون اللغة لغة، ولا يكون اللسان لسانا. صح؟ على سبيل المثال هناك رجل طالع طريقة السباحة. معناه سباحة؟ طالع كثيرا، كتبا كثيرة طريقة السباحة، وبعد ذلك هو دخل في الماء